السلام عليكم ومرحبا بكم كاملين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا like وتشتركوا في قناة المجتهد باش يوصلكم كل جديد من أخبار ومعلومات مهمة حول التعليم. اليوم غادي نهضروا على عطلة جديدة لجميع التلاميذ والتلميذات، وعطلة الفترة البينية الثانية حسب اللائحة الرسمية الصادرة على وزارة التربية الوطنية والتعليم الأولي والرياضة. البداية الأحد 7 من دجنبر 2025، النهاية الأحد 14 من دجنبر 2025. يعني عندنا 8 أيام كاملة باش نرتاحوا ونجددوا النشاط ديالنا. هاد العطلة فرصة زوينة ترتاحوا وتبعدوا على ضغط الدراسة والتوتر، تجددوا الطاقة باش تدخلوا الفصل الدراسي الجديد بطاقة إيجابية، تنظموا الوقت مزيان للمراجعة خصوصا الدروس اللي صعيبة عليكم، وجدوا الفروض والامتحانات اللي جايين باش تضمنوا التفوق. باش تستافدوا من العطلة مزيان قسموا الوقت بين الراحة والمراجعة، ركزوا على الدروس الصعبة أولا، ما تهملوش تحضير الفروض الجاية، استمتعوا بالوقت مع العائلة والأصدقاء لتجديد النشاط العقلي والجسدي. كنتمنى التوفيق والنجاح لجميع التلاميذ والتلميذات في هاد العطلة. ما تنسوش تشاركوا الفيديو مع أصحابكم، ديروا like وتشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد ديال أخبار الدراسة والعطل المدرسية. نتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله، والسلام عليكم.